Guys، هلا وصلت على event وشفت مين؟ بنت كثير مهضومه، وهلا بدنا نسالها شو سر جمالها. تعالوا تعالوا معي. Hi، sorry، معك سمير هاشم من page دكتور بيوتي. Hi. بدي اقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ أنا مني حلوة كثير يعني، بس Guys، انا مش حلوه، اسم الله عليك. لا، في أحلى مني أكيد. اسم الله، هدول عيونك؟ أنا حاطة هيدا. Lenses؟ لمع لمع. Wow، جانا مير. إيه، مزبوط. Guys، قلت انا بدي اقول لك بعد، انت عامله شي عملية تجميل او بوتوكس او filler؟ أنا لا، ماني عاملة، أنا صراحة بخاف يعني. Okay، بتستعملي شي كريمة تحافظي؟ إيه، أنا بستعمل كريمات، أنا ماما بتشتغل، ماما أخصائية Wow. بشرة. Guys، شيء حلو هيك. طيب، فينا نعرف ال price قد ايه تقريبا؟ شيء تقريباً. يعني بيناسب هيدي الأزمة اللي نحن عايشينها، نعرف منا السعر؟ كثير over. تقريبا. يعني بال 20 دولار، 30 دولار. Wow guys، لكن لازم نجي عند امها. طيب، بعد بدي اقول لك، انت مع عمليات التجميل ولا ضد؟ وشو بتعطي نصيحة لكل امراة لتحافظ على جمالها مثلك اسم الله؟ إذا في شيء إنه بده عملية تجميل، إيه تعمل، بس إنه ال over مش حلو. أنا يعني مع الجمال الطبيعي أكثر والنظافة أكثر، يعني أنا بحس البنت إذا نظيفة كثير على حالها، بحسها حلوة يعني. طيب، شو بتعطي نصيحة؟ النصيحة على الطبيعة. على الطبيعة. Guys، ما في اهضم منها guys، وحياة الله. بدي اقول لك thank you كثير لإلك. تسلم يعني. وصلا صراحة لفتيلي نظري، يعني جنى اسم الله عليك، انت قمر، حتى live قمر. كلك. ميرسي. هون بس قرب. كيف ما كانت قمر. ميرسي كثير لك. Thank you، bye، nice to meet you، bye.